السلام عليكم. كلشي كيسولني شنو هو البروتين اللي ناخذ، شنو البروتين اللي يعاونني الا باغي نزيد في الوزن، شنو البروتين اللي يعاونني باش ننشف. اليوم غادي نوريكم كيفاش تختاروا بروتين اللي يناسبكم على حسب الهدف ديالكم. قبل ما نبداو كلشي تابونا لماشين يوتيوب، يديروا سبسكرايب، اشتراك ولا صابوني اللي مكتوبه بالحمر لتحت وحدها الجرس باش اي فيديو درتو يوصلكم نتوما الاولين. تابعوني في لي ريزو سوسيو ديالي فيسبوك انستغرام اي سناب شات، غادي تلقاوهم لتحت اون بار دانفو. كاينين جوج اسباب اللي كيخلينا اننا ناخذوا البروتين، سواء الا كنا باغيين نضخموا سواء الا باغيين نشفوا. هاد التضخيم والتنشيف كدويت عليهم في فيديو خاص سميتو التضخيم والتنشيف، كنت هضرت فيه اون ديتاي على المرحله ديال التضخيم والمرحله ديال التنشيف. جو فوز انفيت انكم تشوفوه الا كنتو مازال ما عارفينش، عاد تكملوا معايا لا فيديو. ماشي اي مكمل غذائي كنسميوه بروتين، فالبروتين هو المكمل الغذائي اللي كيحتوي على البروتين، مثلا لي ملتي فيتامين او لا بي سي ا ولا الكرياتين الى اخره. هادو ما كيتسموش دي بروتين. لي بروتين هما المكملات الغذائيه اللي فيهم لي بروتين. غادي ندويو على البروتين اللي كينفعنا في مرحله التضخيم. دونك البروتين اللي كنخدموا به في هذه المرحله هو البروتين اللي فيه سعرات حراريه زايده بزاف، لانه هو اللي يعاوننا اننا نزيدوا في الوزن، في الكتله العضليه وفي الوزن حتى هو. حيت باش نزيدوا الكتله العضليه ضروري ما يتزادوا حتى الدهون معها، ما يمكنش نزيدوا الكتله العضليه بوحدها، او لا ممكن ولكن بواحد الصعوبه كبيره. بغينا نديروا التضخيم ولكن منشف، يعني غير العضلات بوحدهم اللي نزيدوهم، فهاد الشيء صعيب بزاف وخاص واحد النظام غذائي اللي بيان كالكولي وصعيب بزاف ان الواحد يتبعه. سورتو الا كان ان ديبيتون، فكنلقاو الناس اللي كيديروا هذا النوع ديال التضخيم هما الناس اللي كيشاركوا في لي كومبيتيسيون، سورتو فيتنس، لا طاي فيتنس. سكيف كيبقى ديما في واحد المرحله ما كيبدلهاش بزاف، ما كتلقاش فرق ما بين التضخيم والتنشيف، حيت هو ماشي الهدف ديالو ان تكون عنده لا غريس، من الهدف ديالو انه يكون ديما ناشف. سكيف في مرحله التضخيم كيحاول انه يضخم العضلات ديالو بوحدها والدهون تكون ناقصه لو ماكسيموم. دونك كيف ما قلت في مرحله التضخيم لي بروتين ديال التضخيم هما اللي كيكونوا فيهم لي كالوري بزاف زايدين بزاف وكنلقاو ان فيهم نسبه ديال البروتين وواحد النسبه ديال الكربوهيدرات، وكتكون حتى نسبه الفات يعني الدهون ونسبه السكر. كاين اللي ما كيكونش فيهم السكر، كاين اللي كاين اللي ما فيهش الفات، كاين اللي كتكون فيه شويه، يعني كيكونوا النسب بزاف على حسب لي مارك. مي اللي كنلقاو فيهم هو البروتين والكربوهيدرات، وكتكون النسبه ديال الكربوهيدرات زايده بزاف. هاد انواع لي بروتين اكثريه كنلقاو سميتهم سواء كنلقاو فيهم غينر سواء كنلقاو فيهم لاماس. دونك كتلقى السميه مركبه، المهم فيها كلمه غينر وفيها كلمه ماس. اكزامبل كاين ماستيك، كاين سيريوس ماس، فكنلقاو فيهم كلمه لاماس. عاد الغينر كاين واقيلا السوبر غينر، المهم ما عقلش على السميات كاملين، المهم كتلقى سوا غينر سوا لاماس. كيف ما قلت هاد لي بروتين في مرحله التضخيم فكيكون لي كالوري فيهم عاليين بزاف، فهما بحال انك كتعوض بهم واحد الوجبه، ماشي كتعوض، ولكن حنا الهدف ديالنا في مرحله التضخيم هي نزيدوا الوجبات ونزيدوا لي كالوري ديالنا لو ماكسيموم. سكيف الواحد ما كيقدرش ياخذ وجبات بزاف في واحد النهار، يعني ما كيقدرش يوصل لهذاك لي كالوري اللي هو محتاجهم في النهار، فكيكمل بهذا المكمل الغذائي اللي هو الغينر ديال التضخيم، فهو كيكون يعادل واحد الوجبه او جوج وجبات في النهار. وكناخذوا حتى على سبب اخر، هو كاين الناس اللي كيكونوا خدامين ولا ما عندهمش وقت باش يوجدوا الوجبات ديالهم، فهما كياكلوه باش يعاونوا به. هادشي ما كيمنعش ان ماشي ضروري هذا المكمل الغذائي اللي كيقدر يوجد الوجبات ديالو وكيقدر انه ياكل هذيك السعرات الحراريه اللي هو محتاجها، فما كاينش ما كيحتاجش لهذا المكمل الغذائي، لان كيف هو سميتو مكمل غذائي، يعني ماشي واحد الحاجه اللي هي ضروريه، ولكن غير كتكمل لينا الا كان لو بوزوان. ثانيا دابا من المكملات ديال التضخيم عندوزو المكملات ديال التنشيف. دونك بالنسبه للبروتين اللي كيكون في مرحله التنشيف، يعني المرحله اللي كنكونوا نبغيو نحافظوا فيها على العضلات ديالنا ولكن نقصوا من الدهون ديالنا باش يبان الجسم ديالنا منحوت. انواع البروتين ديال التنشيف كاينين 4 الانواع، كاين الكازيين، كاين الواي، كاين الايزوليت، وكاين الهيدرولاي واقيلا الا ما مشاتش ليا سميتو. الفرق ما بين هاد لي بروتين هو السرعه ديال الامتصاص، يعني ديال الهضم، يعني ديال العضله، الوقت اللي كتمتص فيه هاد لي بروتين
ثاني حاجه الفرق بيناتهم هو من ناحيه النسبه ديال لي بروتين والنسبه ديال الفات يعني الدهون. فكنلقاوهم بالترتيب من الكازيين، الواي، من وراه الايزوليت، من وراه الهيدرولاي لا عقلت على سميتو. فهادو غاديين بالترتيب كتكون نسبه الدهون زايده في كل واحد اكثر. يعني مثلا الهيدرولاي كنلقاو ما فيهش كاع الدهون، فكنلقاو ان الكازيين والواي فيهم نسبه ديال اللاكتوز. باغ كونطخ الايزوليت ما فيهش كاع اللاكتوز. يعني بالنسبه للناس اللي عندهم حساسيه من اللاكتوز فهو مزيان ليهم. عاد الوقت ديال الامتصاص او السرعه ديال الامتصاص حتى هي فيها فرق كبير ما بيناتهم كاملين. فالكازيين كيتمتص عنده السرعه ديال الامتصاص ديالو بطيئه بزاف، كتوصل ل 8 السوايع. داكشي علاش الناس كياخذوه في رمضان بزاف، لانه فديك الوقيته اللي هما صايمين كتبقى العضله كتاخذ هذاك البروتين واحد المده ديال 8 السوايع. كيجي من وراه الواي حتى هو ناقص عليه شويه في الامتصاص، كتكون مده الامتصاص ديالو ساعه 45 دقيقه. عاده كندوزو الايزوليت اللي كتكون مده ديال الامتصاص ديالو نص ساعه. عاده كنوصلوا الهيدرولاي الى عقلت على سميتو، هذا كتكون في نسبه الامتصاص سريعه جدا، كتكون من 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه. الثمن ديالهم كيتختلف، فكنلقاو ان الهيدرولاي غلا منهم كاملين، ايزوليت حتى هو غلا من الواي، لان كل واحد اللي غالي كنلقاو فيه واحد النسبه كثيره من البروتين كيكون كونسونطري غير بلي بروتين. وبما ان الاثمنه ديال لي بروتين ديال التنشيف مختلفه على حساب لا كونسونطراسيون ديال لي بروتين اللي فيهم، فحتى الثمن ما بين البروتين ديال التنشاف والبروتين ديال التضخيم فهو كيتختلف. البروتينات ديال التنشيف كتكون غلا من ديال التضخيم لان نسبه البروتين فيها كتكون اكثر، فالاخرى كتكون فيها كربوهيدرات دونك كتكون ناقصه في الثمن بارابور على لي بروتين ديال التنشيف. دونك درت لكم هذا الفيديو باش تعاونكم انكم تكون عندكم فكره وتعرفوا شنو تختاروا البروتين اللي غادي يناسبكم، وحتى ملي تمشيو تشريو ما تعولوش 100% على اللي كيبيع لي بروتين، حيت يقدر يكون باغي يبيع واحد لا مارك عنده زايده في ستوك او لا شي حاجه. دونك حتى نتوما تكون عندكم فكره. بالنسبه لي مارك راه كيف قلت لكم كاينين بزاف لي مارك، ما يمكنش لي ننصحكم بواحد لا مارك. انا براسي كنبدل كل مره كناخذ مارك على حساب لي بوزوان ديالي، فانتوما غادي تكتشفوا داكشي من لي زانغريديون ديال كل مارك. لان كيف قلت لكم صواف ديال التضخيم والتنشيف راني حاولت نشرح لكم الفرق، يعني تكونوا عارفين ساهل. ديال التضخيم اختلاف كيكون في لي كالوري، كيكون كل واحد زايد على الاخر في لي كالوري، كيكون اختلاف في النسبه ديال الكربوهيدرات ولي بروتين. باغ اكزومبل كنلقاو واحد المنتوج فيه واحد النسبه ديال البروتين وواحد النسبه ديال الكربوهيدرات، منتوج اخر كيكون زايد شويه في لي بروتين ناقص في الكربوهيدرات، منتوج اخر كنلقاو زايد في الكربوهيدرات. يعني كتبقى غير النسب كتفاوت شويه ديال البروتين، كربوهيدرات، ديال الفات وديال السكر. كاين لي بروتين ديال الضخامه اللي ما كنلقاوش فيهم لي سكر. يعني نتوما على حساب لي بوزوان ديالكم، على حساب الجسم ديالكم كيفاش كيتفاعل، وجربوا كل مره جربوا حاجه. انا براسي كل مره كنجرب حاجه ما كيكونش واحد الاختلاف كبير ما بيناتهم. بالنسبه للمكملات الاخرى اللي قلت لكم في الاول انها ماشي بروتين، بحال بي سي ا، بحال الجلوتامين، بحال هاد كاع المكملات الغذائيه، غادي ندوي فيها في الفيديو اللي جاي حتى هي باش نشرح لكم كيفاش تاخذوها ولاش كتصلح. نتمنى دابا تكونوا عارفين كيفاش تختاروا المكمل الغذائي او البروتين ديالكم اللي يناسبكم. يلا بسلام عليكم، خليت لكم الراحه.